جلوحي ويا كثير الهلا، نورت الغابة. ايه شكو ماكو، عاش من شافك. والله يا ابو غضنفر ماكو شي، الشغل عاوي وهناد مخبلتني صدق، بس الخبل اللي يتزوج. والله صحيح عمي، انا ادري الزواج ما ينراد، النوب نزلوا الهن اغنية مسيطرة، بعد شفضها ما تقول لي شفضها، العزاب براسه بارد، ما تشوفني لحد الان انا مو متزوج، اخذت عبرة من ابوي، بس هم ادري والله حيرة، نوبات طخ براسي اتزوج. الله يساعدنا، 10 مقدم و10 مؤخر، تنقلب تطوى يلا تتزوج. انتو الامور سهلة وبسيطة، مو كنت عزابة 24 ساعة، حوس حالي حال العتوي. وهسه ايش تنصحني؟ اتزوج ما اتزوج؟ تعال اقول لك، هو شنو الفرق بين المتزوج والعزابي؟ لا العزابي مرتاح ولا المتزوج مرتاح، العزابي قاعد على نار والمتزوج يرقص مثل الحمار. عمي عوفنا من هاي السالفة، انا جايك بشغلة. قول يا الله ابو جلوحي، انت تؤمر امر. ما تؤمر عليك لبوة ابو غضنفر، هاي قبل اسبوع شريت شروة عتيق او دزيت علولي وابو صابر يجيبوا لي البضاعة، شو رد علولي وابو صابر ماكو. اي ما تسأل علولي، صدق هذا مطفي. سألته ولك وين ابو صابر؟ يقول بعدنا بنص الطريق او صنهر. قال لي انزل، قلت له شكو؟ قال انا احب وحدة بالغابة ورايح اخطبها او راح، فانا جاي ادور عليه صار اسبوع ماكو. السلام عليكم، شلونك عين ابو غضنفر؟ شخبارك؟ ان شاء الله تكون بخير. لك هذا منو؟ ابو جلوحي. شلونك عين ابو جلوحي؟ منور الغابة يابا. هلا بحبوش، النور نورك. هلا بسورها وبنورها، كملت السبحة. السودي اشبيك نافخ روحك علينا؟ بكيفي انفخ روحي، غير اني ملك الغابة، هاي قبل ما حد يحترمني من كنت بالعراق، انتو الما يسوى ربع تصعدوه واللي يسوى تطيحون حظه وتكسروه، هسه اني هين الكل بيكل واكبر واحد اسحله. والله وقت، خليها سكتة. عوفك من هاي السوالف، انا ادري واعرف انت ليش جاي هين، يا عبالك انا كل شي اعرف. وليش جاي بالله؟ جاي تسألني اذا اني سربت الاسئلة، مو؟ لا يا معود، يا اسئلة، بعدين الاسئلة عرفوا من اللي مسربها، الحارس مال البناية. هي بهي، الحارس سرب الأسئلة، والطيور اكلن 750 طن حنطة و7 مليار غرقن بسبب الأمطار، والبابليين جو من الفضاء. عمي والله كل شي تصدقون، ما أدري شلون عايشين، بلد عايش بقدرة الله. هجم بيتك، عاد انتو شلون عايشين هنا؟ لك من الصبح لحد الآن أفتر بالغابة يرادلها كومة شغل وإصلاحات. خليني ساكت، مو كنت عايش بالعراق، كهرباء ما تجي ساعة باليوم، الحركة تني انقلبت عتوي، ماي ماكو، لحم ماكو. اي والله ابو غضنفر، لحم ماكو. ما تنشب انت؟ حضرة جنابك ما عجبك وضع الغابة؟ بابا انا من لزمت الغابة لحد الان دق اصلاحات، هسه شوفك، لك قريت. قول ابو غضنفر. بلغ الغابة ما يلي، راح اسوي اصلاحات مالها اول ولا تالي، راح اسوي اصلاحات واسعة النطاق. عرفت الاصلاحات، اكيد راح نجيب بنات. لك لا، نحفر ابار بالغابة حتى كل الحيوانات تشرب ماي، بعد ماكو حيوان يطلع عطشان. حلو، وراها نجيب بنات. فلك طركي والله، لك لا، قررت اوزع اراضي لجميع الحيوانات. حلو، بعد ما نوزع قطع اراضي وراها نجيب بنات. اللهم طولك يا روح، اكو واحد يقمز من شجرة الشجرة، اليوم راح ينذبح. ورا ما نقتل السنجاب نجيب بنات. عمي اصلاحاتك اصلاحات جماعتنا اللي صار لهم 18 سنة وما سووا الكهرباء. والشعب كاتله الحر. بعد تو الصيف بلش، بعد بالبروفا، بعد ما جاكم السابع، وبعد ما جاكم اب اللهاب. مو قلت لك تعال عيش وياي هم بالغابة احسن لك، انت من كل عقلك تصير عندكم كهرباء؟ عمي هسه عوفنا من الكهرباء، هي مال كهرباء، هسه ايش راح تسوي بشغلتي؟ يا شغلة؟ شنو يا شغلة؟ تشوف لي ابو صابر وين صار؟ ها راح اشكل الك لجنة تحقيقية بقيادة القرد ونشوفه الك وين صار. ما دام الشغلة صارت بيها لجان، لا هواي لقينا ابو صابر.